صباح الخير عليكم. هذه دويره خفيفة في بيم. بالنسبة لهاد العسل ديال الرحيق فيه كيلو 800 داير 109 دراهم. هذا اتاي فيه نص كيلو ب 32 درهم. بالنسبة لهاد الشكلاط حتى هو ديال المرحبا زوين، فيه نص كيلو ب 25 درهم زوين. وهاد الشعرية ديال الكرم دايرة 11 درهم. بالنسبة لهاد النوع ديال les pâtes كانت ب 10 دراهم ناقصين 2 دراهم، يعني 8 دراهم نص كيلو. هاد النوع حتى هو هادي ديال القمح زوينة، كنستعملها انا دائما زوينة. ناقصين في هاد الشكل كاملين 2 دراهم. واللي زوين فيها انها ديال القمح زوينة، ماشي بحال الاخرى العادية. هاد النوع 400 غرام ب5 دراهم، هادي غير عادية ماشي ديال القمح، 400 غرام ب5 دراهم. هادي يلا مؤخرا بداو كيجيبوها بيم، ما كانوش كيجيبوها قبل. هاد سباغيتي حتى هي دايرة 8 دراهم و50. هاد المزهر اللي كيجيبو بيم معروفة به زوين، داير 7 دراهم ولكن زوين، الماركة ديالو زوينة حتى هو. ديال طام فيه 900 غرام داير 79 درهم، المهم 80 درهم. هاد نيدو en poudre جابوه ب 93 درهم. نمشي نشوف شحال فيه. فيه 900 كيلو قل 100 غرام. وهادو كانوا من السيمانة اللي فاتت. هادو دايرين 15 درهم. هاد الموديل داير 15، هادو 15 حتى هما. هاد machine à biscuits دايرة 39 درهم، زوينة حتى هي. هادو 4 ديال les moules دايرين 150 درهم. اللي عندو شي مناسبة وبغى يدير بزاف الكيكات في اشكال مختلفة. هاد ال mixeur داير 229 درهم. كاس ديال الزاج. هاد البراد داير 100 درهم. قطاعات ديال العجينة دايرين 9 دراهم. كاينين هاد النشافات في deux couleurs ديال القزبر معدنوس ولا الخس ولا النعناع دايرين 30 درهم. هاد السوبيرات حتى هما في les couleurs ولكن ما كانوش حاطين الثمن ديالهم. كاين هاد الطبسيل ديال الطين كان داير 50 درهم، نزلوه ال promotion 30 درهم. هاد الموزع ديال العجين خلاط و distributeur في نفس الوقت داير 39 درهم، حتى هو زوين وعملي في نفس الوقت. هاد الدقيق ديال ميمونة كان داير 26، كان داير 30 درهم، دابا داروا لي 26. وهذاك الاخر farine Fleur كان داير 25، دابا داير 22.